عند الله يوم القيامه. Non, et puis bien sûr اش يجيبه يخزنه، ما غاديش يديرها en public، يخزنه تحت من تحت ويقعد بها en tranche، يبيع البيستاك، يبيع en bifteck haché. والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم ما نكذب عليكم يا خوتي، لا ينباعوا عند الجزاره، ينباعوا en cachette، نبداو يبيعوا اللحم تاع الحمير. انا ما نكذبش عليكم، ما نكذبش عليكم. احنا ما عندي وين ساكنه في عين تموشنت كاين اللحم تاع الحمير، et voilà. هذه ما عندي الحمير كملوا في الجزائر، ما بقاوش، راهم يجيبوهم، وقيلا راهم يجيبوهم من السينيغال، الله اعلم. كمل، ما بقاش الحمير، كملوا، راه بقاو لنا غير القطوطه دروك الكلاب، ايا نولوا كيما الشنوا. انت شفتي الدولة الجزائرية autorisée لحم الحمير؟ هذه الحقيقه parce que عند ربي. راه ضربه، راها ضربه النح، راها ضربه النح، راها ضربه النح. ضرب. ها هما ولادهم ياكلوا لك الكروفات، ياكلوا لك ال bifteck veau ياكلوه، والمسكين ياكل يضرب فيها اللحم الحمير، c'est tout. ما تغطيش، والله ما تغطيش الشمس بالغربال، والله faut dire la vérité، faut rien cacher، faut rien cacher. صح، انت شكون اللي قال لك ما تاكليش الكروفات وما تاكليش les espadons وما تاكليش وما تاكليش؟ انا je parle pas de moi، je parle pas de moi، je parle des pauvres، certaines personnes، je parle des pauvres. هما هذوك اللي لاباس عليهم، السراقه تاع الدوله، هذوك راهم شابعين كفته تاع vrai veau et tout. بركا ولا حنبوك، ما تهضرش كاع، ما تهضرليش على الدوله، ما تهضرليش، تخرج لي مخ من راسي. C'est bon، c'est bon. شوفي. Je sais ce que je dis، l'Algérie c'est mon pays و je sais ce que je dis. Normalement عندك حب الوطن، حب الوطن من الايمان normalement. اه خويا قلبي برد، ما عندها لا حب الوطن، ها قلبي برد، ما فيها لا حب الوطن لا والو. غادي نقول واحد الكلمة خويا، الله الوطن الملك، والصحراء مغربيه، وموتوا وطردقوا، voilà. لا انا علاش نموت؟ انا علاش نموت وعلاش نطرطق؟ انا بصحتك، اسمعي، انت حره في حياتك العزيزه، وانا حر في حياتي، ورضوان حر في حياته، كل واحد حر في حياته الاخت، فهمتي؟ صحتك، كل واحد. هذا ما هذا خلوا رضوان tranquille، على كنت على ما تغداش عند les lives هذوك اللي يطيحوا ولا اللي يديروا، على غير رضوان، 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 رضوان عصر، رضوان، رضوان عصر لكم اللي في العينين. رضوان، رضوان مادام فاتح live يتحمل كاع السلبيات والايجابيات، parce que هو راه داير live وراه والله غاية غايه، امه ولداتها باش يتحمل لكم السلبيات، امه ولداتها ليكم زعما باش الكلام الفارغ تاعكم، الكلام الموسخ تاعكم. اسمعي، الام نتاعو ربي يحفظها ويخليها له تاج فوق راسو. حنا الام نتاعو ما نوصلوش ليها، فهمتي الاخت؟ حنا الام نتاعو، سب الامهات هذاك ليس من شيم الرجال. حنا الام نتاعو ما نتلاحوش ليها وما نوصلوش ليها. اذا رب الى عايشه ربي يخليها له، واذا انت راك تقول هذه الكلمه انت راك تقولها دروك، زعما انت راك تقولها دروك، بصح قولها les Algériens من يطلعوا له ويسبوا له موه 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 موه، يسبوها du matin au soir، à chaque live يجبدوا له موه. والله ما يسبوه من قلبهم. احنا الجزائريين دايرين صح قلبهم حنين، انت على بالك باللي الجزائري قلبه حنين. لا والله والو، لو كان حنوا في بنت بلادهم كون حنوا فيا انايا d'abord. انا حنوا فيا المغاربة وحن فيا رضوان، انا حن فيا رضوان وحن فيا المغاربة نساء ورجال، c'est tout، هذا مكان. انا جزائرية، عراوني، خونوني، عراوني، بهدلوني، داروا لي، بصح انا لقيت في كتفي رضوان ولقيت المغاربه، c'est tout. بصح الاخت، ربي سبحانه خلق وفرق، خلق الناس ملاح وخلق الانسان السوي والغير سوي. دوك انت ما تقدريش تجمعي السوي وغير سوي، كل واحد وكيفاش يخمم. او انت دركا جزائري واحد تحسبيه على 40 مليون جزائري، ولا مغربي تحسبيه على 40 مليون مغربي. انا ce que je te conseille، والله العظيم ادخل في les lives تاعهم في الليل حتى الفجر، ما يرقدوش، احنا نصلوا الفجر هما واقفين لك على ال live غير بالحزام التحتي، كيقول لك الكلام الفارغ ويسبوا في ربي وما يخلوكش تسمع. انا طلعت معاهم، انا طلعت معاهم نهضر معاهم غير جوج كلايم، غير جوج كلايم، الطياح والهاديك والهاديك، non انايا ما يسيئش لل مختاريه. اسمح لي، اسمح لي خويا، اسمح لي خويا، مختاريه، غادي نواجبك. قلت لي حركيه، انا حركيه. شوف الحركة تاع راهم هذوك الجزائريين اللي راهم عند القور يلحسوا لهم الصبابيط. انايا حركيه، انا مع ولاد البلاد، مع المغاربه، المغاربة مسلمين يشهدوا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، voilà ce que disent les Marocains. فهمتي يا اختي؟ ها فهمتي؟ باش تقولي لي حركية حركيه، انا راني مع المسلمين. شوفي انت يا روحك يا لحاسه الصبابيط، يا اللي تنقي les toilettes تاع القور، نهار وتي بدا الجفافه وتنقي les toilettes تاع القور. رضوان، السلام عليكم، الله يدوم قسطكم، الله يدوم قسطكم، والسلام عليكم. سمعتي الاخت؟ ربي يهديك ويهدينا ان شاء الله. سمعتي؟ هذه اللي نقدر نقولها لك. السلام عليكم. ها صبر صبر، شوف شوف، اسمع اسمع، هنا ها هما المغاربة دابا طالعين، شوفوا اش كيسبوها. الجزائر فيها تونس، فيها ليبيا، هذه التسميه. احنا مغاربه، احنا هما المغاربه. والتاريخ هذاك الكتابات اللي تلقاهم مكتوب فيه المغاربة وباب المغاربة هذوك علينا. كاين بزاف امور داوها المراركه. c'est pour ça انا ما نقولش المغاربه parce que بالكلمة هذه داو كاع التاريخ تاع الجزائر. donc باش تفهم خويا جمال علاه نقول les Marocains، les Marocains c'est en français باش ما يغيظهمش الحال، نقولوا خونا les Marocains. صح. شوف سير عندهم قول لهم علاش راكم تهضروا على المروك، سير عندهم. لا شوف الاخ، واش تمشي نعطيك، شوف هاو نعطيك ال live تمشي له قول. لا ما نمشيش. لا لا اسكت غير دقيقه. واش نعطيك ال live تمشي عندهم تقول لهم علاش راكم تهضروا على المغاربه؟ نتسناك في ال live. لا واش نعطيك ال live، واش ندير ال publicité ال live وتمشيو عنده تقولوها له؟ واش تمشي عندهم؟ ودابا نحبس ال live، انا دابا نهبط ال live والله حتى نهبطو. لا هي اسمعني، شوف انا كنهضر على الجزائر، oui d'accord. واش نعطيك ال live دابا نديرو ال publicité باش كلشي يمشي ونشوف هضر معاه تماك، قول له علاش راكم تهضروا على المغاربة. شوف المغاربة من ناحية القدس وباب المغاربه، صلاح الدين الايوبي، هذيك الحقبه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هو ما سبش المغاربه، ما سبش المغاربه. واش انا كنسبكم هنايا؟ انا كنسبكم؟ لا حاشا، انا مازال ما سبيتنيش يا الاخ. لا واشنو قلت اودي بانما انا راني كنهضر على الجزائريين. يلا سير انت لهذا ال live نعطيك ال live، راه ما فيهش بزاف، غير واحد 110 ولا. يا رضوان انا ما واش ندير له ال publicité تمشيو عنده؟ شوف رضوان انا راني رايح نرقد puisque غدوه الصباح نصبح خدام خويا. يلا سير اخويا تخدم، الله يرضى عليك، شكرا لك ومرحبا بك في اي وقت. نشوفوا هذا. السلام عليكم. سلام. اهلا وسهلا. Ça va, Redouane, tu me vois? Non, je te vois pas. Là, tu me vois? Non. Si, tu me vois. والله ما كنشوفك اختي بالله العلي العظيم. لا تشوفني يعني هنا. Oui هنا دابا كنشوفك، oui تفضلي. Ça va كي مليح؟ Ça va الله يبارك فيك. ما تطيحليش هنا. Non non حاشا ولله نطيح انا، هي المراة تجي. يكون صاحبك بلوفه. Oui بلوفه اللي جا معايا البارح، oui. Ça va؟ Ça va، انا ما كنطيح لك ما والو، انا ما كنطيحش للناس، انا ماشي سلقوط انا. Parce que الصباح j'ai vu ton live avec طحايا à fond. Je sais pas parler beaucoup l'arabe alors ما تضحكش عليا. Non non عادي، y a pas de souci، parle en français، y a pas de souci. Ah ok. Vas-y. Moi, je voulais te dire pour les ânes là, qu'en Algérie ils mangent. J'ai été une fois en Algérie, j'ai jamais vu d'âne. C'est vrai? Wallah. Mais la télé, ils ont vu. Qui ont vu? Bah, la police. ما حدايا. عندي حلمي ما حدايا، m'a dit c'est pas vrai. Bah هما اللي ورونا هاد الشيء وقالوا لنا. Écoute ce qu'a dit ma mère. Vas-y. Il y a 30 ans en arrière. Il y a 30 ans en arrière, ça. Oui, je sais. كانوا يخدموا بها saucisson, c'est ça? Ah oui, c'est bien ça, c'est bien pour l'Algérie a changé, l'Algérie c'est plus carré. Là-bas, راهم يخدموا فيها les Anglais، راهم يخدموا فيها les Allemands، راهم يخدموا فيها les Pays-Bas، راهم يخدموا فيها الشينوا، راهم يخدموا فيها. كل l'Algérie, faut aller la visiter si vous voulez. Vous êtes les bienvenus. Non mais lui, il aime bien les Algériens. T'aimes bien les Algériens, toi, Redouane? Ah, j'ai aucun problème avec les Algériens. Avec certaines personnes. Moi, j'ai ma belle-sœur. Là, ouais. Moi, j'ai ma belle-sœur. Elle est de Rif. Ma sœur, ma belle-sœur, elle est de Rif. Nous, la moitié de ma famille, ils sont avec des Marocains. Il n'y a pas de souci, avec plaisir. مرحبا بكم. ما عندنا حتى شي مشكل. انا عندي، انا بداتي عندي بنتي مغربية. مرحبا اختي العزيزه، ما عندنا حتى شي problème avec les Algériens. Moi personnellement ما عندي حتى شي مشكل. Par exemple انا quand je propose un sujet pour discuter et toi tu viens m'insulter. Ouais. Tu trouves ça normal? Non, moi j'insulte pas. Non. Moi j'insulte pas. Moi. Par exemple, moi je suis pas là pour insulter. Moi je parle à les autres, je parle pas de toi. Je parle pas de toi, je parle à les autres. Tu vois ce que je veux dire? Dis-lui, regarde. Dis-lui. Oui. Hein. قول له خاك خاك ولا يغلبك صاحبك. T'as dit خاك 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 يغلبك صاحبك. Et tu m'as dit quoi? خاك خاك يغرك صاحبك. خاك خاك يغرك صاحبك. خوك خوك ولا يغرك صاحبك. Ah, il me l'a dit, ça y est, il me l'a dit. Il me l'a dit. Moi, je comprends pas beaucoup قالت لك l'arabe. خوك خوك لا يغرك صاحبك. Voilà. Allez, excusez-moi.